حبيبة قلبي. جوري أحبك. ها؟ كلهم أخواتي. كلهم من أخواتك أقرب لك. يعني يا أخي يقول لك يعني من أكثر واحدة من أخواتك تحبينها؟ لا، قال لي أقرب لك. يعني أقرب لك يعني تحبينها، فهمت؟ يعني قريبة منك وتلعب معاك يعني زي كذا. أبي guest دخلوني. ما حد. صح. أنت لا أبدا. دخلتك. Okay خلاص، لأنهم أخواتي. اللي قال أبغى guest دخلوني. أخواتي هم يعني كلهم، بس الأكثر ليلى. Hi. Hi، كيفكم؟ الحمد لله، وانت كيفك؟ كيفك؟ الحمد لله بخير. صف كم انتو؟ أنا صف ثاني متوسط. حلو. وانتو أكلاتكم وش هي؟ إيش؟ أكلاتكم. أكلاتكم المفضلة. أكلي بيتزا. أنا أكلي برجر. بيتزا. برجر، ورق عنب. يلا bye. Bye. صل على محمد. مو رؤى، مو رؤى دي، يا لله، دي مو رؤى. رؤى الحين قاعد أغسلها. يا أخي بدري، أنت يلا تدفع خلاص. فين رؤى؟ ماما رؤى تجي. ماما رؤى. أنا صبر، ما أدري، ما أدري. الشبكة. أنا اللي قاعدة أدخل دحين، بدخل رؤى، وهذا اللي تقول أم ليلى دخليني.